Quoi, moi خليني نعمل charge complète نتاع ال condensateur هكا وصلت ل 1,5 فولت. توا شنو باش نعمل باش نديشارجي ال condensateur؟ شنو نعمل باش نديشارجي ال condensateur؟ Bascule. Bascule. هاكا باش نعمل. شو صار لها ال lampe؟ شا. ضوات وطفات jusqu'à طفات. ريتوها؟ اش نعاودكم vite fait. هاي نشارجي complètement, chargé complètement, c'est bon. باش نباسكولي في ال position. في بلاصه ما يحط لي résistor حط لي واحده اخرى تاكل l'énergie électrique اللي هي lampe. هاك شعلت jusqu'à يرجعوا neutre مره اخرى تطفى. C'est bon, très bien. شوفوا ليش باش نعمل توا باش نبدل ال signe نتاع ال tension نتاعي. هاكا رجعتها صفر neutre. باش نبدل ال signe معناها نهبط لوط باش يصير les charges يتعكسوا. اللي كانت chargée positivement تولي chargée négativement et vice versa. Donc باش نبدل هكا. زعما تتبدلش حاجه كي نحط في ال position numéro 2؟ On verra. Non. حتى شيء صح.